مش كنا رحنا الاستاد باللي انت لابسه ده يا ماجد؟ بط ده؟ اه. بتاكل ايه؟ ده رولاند جو. ايه؟ سينابون بس متقطع. قلب السينابون. ده ينفع مع الماتش؟ انا جايبه عشان الماتش. ماجد متقم مع الكنبه. هم رايحين فين؟ احنا رايحين الماتش. هم خدوا السينابون بتاعنا؟ ده سينا تشيبس. ده جامد ده؟ بيرمش. مش هنروح معاهم؟ لا يا عم نقعد هنا. خليكوا قاعدين. دولة غريبة جدا. فرافير قوي. قوي. لو على التشجيع احنا لفينها كورة مع سينابون. سينابون احلى حاجة في الماتش. اطلب دلوقتي على 16720. في عندك تاني؟ في كتير ده يا علان.